انا جالي امبارح ايميل من المدرسه بيقولوا لي انه ابني واصحابه يعني كانوا بيهزروا هزار سخيف، بيضربوا بعض يعني الهزار بتاع الاولاد يعني، وانه سليم فك الحبل اللي هو بتاع الشورت وكان بيضربهم بيه. انا رد عليهم كان واضح وصريح: My son has the right to defend himself. ابني عنده الحق ان هو يدافع عن نفسه. هو ده مش ده العالم اللي احنا فيه دلوقتي ولا ايه؟ انا بقى مش هعمل بقى زي زمان بقى، ده هبل اللي احنا كنا فيه ده، انه بقى نقعد بقى ابني هيرجع ونتكلم مع بعض ومحادثات ومهاترات عشان ما يعملش كده تاني. لا، احنا دلوقتي في زمن لازم تبقى بلطجي وعربجي واي حاجه انت تعملها عادي، ممكن تبقى مجرم بس برضو عندك الحق ان انت تدافع عن نفسك. الله، مش معقول يعني اربيه في زمن يعني يبقى مختلف عن اللي احنا فيه؟ لا، لازم يبقى من دلوقتي احنا بنحضرهم.